سلام. غنحضر معكم صابلي ناجح. غنحتاج كاس ديال الزيت، كاس ديال سكر glacé، 3 ديال البيضات، 250 غرام ديال الزبدة. غادي نطحن الخليط مزيان حتى تولي بحال الكريمة. صافي غادي نخوي الخليط في القصعه وغادي نضيف معلقه كبيرة ديال الجليكوز، كيخلي الصابلي ما يتجمعش في الفران ويحافظ على الشكل ديالو على القرمشه. غادي نخلط مزيان حتى يندمجوا. من بعد غادي نضيف الدقيق شوية بشوية. بالنسبة للنكهه ديروا اي نكهة كتفضلوا، يا نكهة الناطا ولا نكهة ديال الفاني ولا الكراميل اللي بغيتو. انا هنايا في الاول نسيت ما ضفتش النكهة حتى الاخير، عاد ضفت النكهة flan caramel.